مرحبا بكم، أنا حسان تكنيسيان من السوميف. اليوم باش نحكي لكم على سوليسيون دو سنتراليزاسيون دي فولي، وباش نفسر لكم علاش البرودوي هذا يسرح لكم في لي فيلاج جدد ولي بروجي دو رينوفاسيون. أول حاجة توفر لك سيكوريتي، بويسكو كي تبدا ما تكشف الدار تنجم تحل ولا تسكر شبابك الكل بيان سور تليفونك. وثاني حاجة تربحك في برشا وقت، كي تبدا خارج مزروب تنجم تسكر شبابك الكل بفلسة واحدة. هاو باش حاجتنا باش نستاليو السوليسيون نتاع سنتراليزاسيون. كوم اوتياج une pince coupante, une pince à dunité, un tournevis français, un tournevis américain et une visseuse. وبالنسبة les produits باش نسحقوا 3 modules de centralisation, 4 boutons double poussoir ou un module de Wi-Fi pour la gestion à distance. قبل ما نبداو الانستالاسيون نتاعنا نثبتوا في الريبيراج نتاع خيوطنا. Les modules نتاعنا لازمتهم يكونوا alimentés par le même disjoncteur et la même phase في le cas où le compteur est triphasé. L'appareillage de commande يكون bouton double poussoir système 43, 44 ou 45. وبما يخص السيكسيون دي كابل في البارتي كوموند بالنسبة كوتي bouton local et centrale 0,5 mm. بالنسبة للبارتي puissance côté moteur section des fils 1,5 mm. لهنا عندنا bouton double poussoir 44 phase. le bouton double poussoir de retour bouton montée descente relais متاعنا. donc لهنا les deux retours boutons. donc عندنا montée عندنا retour pour la descente. عندنا لهنا phase et neutre alimentation. عندنا les deux retours pour moteur et deux retours pour le bouton central. donc دينيو عندنا لهنا عندنا borne phase. donc les deux retours, le blanc descente, le marron ou montée. les deux fils تاع البوطون سنترال. donc باش يكون الروج هو الديسونت والفير هو المونتي. لهنا نجمو يكون السيكسيون دو فيل 0.5 puisqu'il est un câble de commande. وهكا نكونوا كملنا البرانشمون نتاع الريلي كيما نشوفوا مع بعضنا. دونك بعد ما كملنا البرانشمون نتاع الموديول دو سنتراليزاسيون نسكروا مع بعضنا البواطه. كيما خدمنا مع بعضنا الموديول الاول باش نعديو الموديول الثاني. دونك لهنا عندنا بورني سنترال كيما حكينا، عندنا الروج بور لا ديسونت والفير مونتي. كيف لهنا عندنا
les deux fils retour moteur, blanc descente ou le marron montée. On a l'alimentation phase et neutre pour le module. Donc là, on va نسكروا boîte نتاع الموديول الثاني. ونفس العملية باش نكملوها مع الموديول الثالث حتى لين نوصلوا للبوطون سنترال. من بعد ما كملنا البرونشمون نتاع لي تروا موديول باش تعديو البوطون سنترال وباش نلقاو روتور مونتي روتور ديسونت والفاز. باش نكملوهم مع بعضنا. فاز وهكا كملنا البرونشمون نتاع البوطون سنترال نتاعنا ونسكرو البواط. لهنا نكونو كملنا البرونشمون نتاع لي موديول نتاعنا نتستيو. دونك لهنا عندنا ديسونت سي بون، مونتي سي بون، كيف كيف بالنسبة للموديول الثاني والثالث. ولهنا باش نتستيو مع بعضنا البوطون سنترال كيما نراو لي فولي الكل يتسكروا مع بعضهم اون لوكال. لهنا عندنا موديول جديد اللي هو لي سي ار دبليو، يمكنك باش انك تتحكم في الشبابك نتاعك ا ديستانس بالطبيعه بالسمارت فون نتاعك. وتو نشوفوا مع بعضنا كيفاش تصير البروغراماسيون نتاعو. بور كومونسي نبداو نتيليشارجيو لابليكاسيون من البلاي ستور كان عندنا تليفون اندرويد، ولا من الاب ستور كان عندنا ايفون. في الكام تاعنا عندنا تليفون اندرويد، ندخلوا للابليكاسيون بلاي ستور ونكتبوا سوبلا. دونك اول وحده نانستاليوها. من بعد ما كملنا الانستالاسيون نحلوا لابليكاسيون ونحطوا كري ان كونت. في الشون الاول باش ندخلوا الادريس ميل نتاعنا. في الشون الثاني نختاروا مود باس. في الشون الثالث كونفيرميو مود باس. ومن بعد ننزلوا على جاكسبت لي كونديسيون. لهنا سي بون كملنا الانسكريبسيون. نتبقى تو نرجعوا للبوات ميل نتاعنا باش نكونفيرميو الكونت. اون فوا كملنا الفاليداسيون نرجعوا للابليكاسيون وندخلوا الادريس ميل نتاعنا باش نكونيكتيو. لهنا بعد ما حطينا الكونت نتاعنا كونيكتينا سي بون باش تخرج الابليكاسيون كيما هكا. هنا نعطيو l'autorisation de localisation. نحطو continuer. ندخلو المود باس نتاع الويفي اللي نحنا كونيكتي عليه. هنا الموديول نتاعنا ديجا ملي برانشينيه en mode de clignotement كيما نراو في الابليكاسيون. ونحطو لهنا démarrer. سي بون لهنا باش نكونيكتيو على الموديول. لهنا كونيكسيون est terminé avec succès. Connectez على الكونت نتاعنا، دخلوا l'adresse mail، دخلوا mot de passe، ننزلوا se connecter. هنا c'est bon، ندخلوا على الموديول نتاعنا، ندخلوا paramétrage من لوطا. لهنا في الشامب channel name نجمو رينوميو الموديول نتاعنا ونحطوه par exemple bouton central. Enregistrer les modifications. En plus, relais Wi-Fi SRW نجم تمكنك باش تحط لي سيناريو اللي تحب عليهم
كيما الطون نتاع لوفيرتور والفيرميتور نتاع لي فولي. مثلا نجمو نحطوهم يتحلوا اوتوماتيكمون مع 8 متاع الصباح ويتسكروا مع 9 متاع الليل. هكا نكونوا كملنا الانستالاسيون تاعنا ونجمو نتمتعوا بالسوليسيون دو سنتراليزاسيون دي فولي في دارنا.